السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم بدرس جديد. بالدرس الماضي أخذنا الأعداد وتعلمنا كيف نقرأ أي عدد مهما كان كبير. بهذا الدرس رح نكمل القواعد المتعلقة بالأعداد ورح نشوف شو يعني أعداد تراتبية وكمان شو يعني أعداد متعاقبة. ونقول بسم الله. بالبداية رح نصحح وظيفة الدرس الماضي. 122 يوز يرمي إكي. 356 أتشيوز اللي آلته. 200 إكيوز. 9,900,100 نكوز مليون دكوز يوز بين يوز. دكوز مليون دكوز يوز بين يوز. 4,122 درت بين يوز يرمي إكي. درت بين يوز يرمي إكي. 1,002 بين إكي. هلأ هون ما في داعي أقول بير بين 1000. لما بيكون عندي 1000 أو 100 ما في داعي أقول قبل منا بير. أنا بقول إكي بين إذا كانت 2000. أما إذا كانت 1000 واحدة ما في داعي أقول بير بين. فورا بقول بين. بين إكي. بين إكي. يتمش آلته. 76 يتمش آلته. 194,016 يوز دوكساندرت on آلته. يوز دوكساندرت on آلته. الطريقة الصحيحة لقراءة رقم التليفون باللغة التركية إني أقرأه 3 أرقام رقمين. رح نحاول نقرأ أول رقم 554 342 12 7. 554 342 12 7. الرقم الثاني 539 772 88 يرمي. أو مثلا إذا بينتهي ب21 قول يرمي بير. 539 772 88 يرمي. القاعدة الأولى اللي احنا ناخدها إنه دائما بعد العدد يكون الاسم مفرد. دكوز يل 9 سنوات. يوز صيفة 100 صفحة. إذا لاحظتوا باللغة العربية أحيانا الاسم اللي بعد منه بيجي جمع وأحيانا بيجي مفرد حسب العدد اللي قبله. بس باللغة التركية دائما بعد العدد بيكون الاسم مفرد ما بيصير إجمعه. دكوز يوز صيفة. أما القاعدة الثانية باللغة التركية في كلمتين معناهم نصف اللي هي يرم بوتشوك. يرم وبتشوك. امتى بستعمل الأولى امتى بستعمل الثانية؟ إذا قلت كلمة نصف لحالها بستعمل الأولى اللي هي يرم. يعني إذا قلت نصف كيلو يرم كيلو. نصف ساعة يرم ساعات. أما إذا حطيت قبل كلمة نصف رقم معناها أنا لازم استعمل بوتشوك. إذا قلت 1.5 أو 2.5 20.5 1,000,000 أيا كان الرقم بستعمل بوتشوك. 2.5 إكي بوتشوك. 20.5 يرمي بوتشوك. القاعدة الثالثة الأعداد تعامل معاملة الأسماء وتضاف لها أدوات الحركة. شو يعني أدوات الحركة؟ اللي هي الحروف الجر اللي باللغة العربية.
يرمية كدر صايدم يرمي 20. ي مع الكدر معناها إلى أو حتى. صايدم عددته. يرمية كدر صايدم عددته إلى 20. باش 5. باشي كدر باشي كدر إلى 5. باشي كدر إلى 5. بكل دم بكلة دم انتظرته. بكلة لحالها معناها انتظر، لما ضفت لها الدم صارت فعل ماضي. بكل دم انتظرته. باشي كدر بكل دم انتظرته إلى 5. ساعات بشتا جتا. ساعات بشتا جتا. بشتا في 5. التا معناها في. بشتا في 5. ساعات بشتا في الساعة 5 جتا ذهب. مثل إذا حدا قال لي متى ذهب؟ نا زمان جتا. نا زمان جتا. ساعات بشتا جتا ذهب في الساعة 5. ساعات بشتا جتا. دكوز دا أتشك أولور. دكوز دا أتشك أولور. في 9 يكون مفتوح. أتشك مفتوح. أولور يكون. دكوز دا أتشك أولور. مثلا إذا حدا سألني هذا المحل أي ساعة بيفتح؟ يكون مفتوح في 9 أو في الساعة 9. دكوز دا أتشك أولور. دكوز دا أتشك أولور. يرمية كدر صايدم. بشي كدر بكلدم. ساعات بشتا جتا. دكوز دا أتشك أولور. القاعدة الرابعة قلنا إنه بنسأل عن العدد بالأداة كاتش. كاتش اللي هي بمعنى كم. كم هذا بوكاتش بنسأل فيها عن العدد. وكمان بنستخدم مفردتين اللي هن تانا وبرتشا. تانا اللي معناها واحدة أو قطعة واحدة. برتشا كمان معناها قطعة. برتشا بنسأل فيهم عن العدد. كيف بنسأل؟ مثلا إذا قلت كاتش برتشا يبيورم. كاتش برتشا يبيورم. كم قطعة أعملها؟ ممكن إذا بدي أقطع قالب جاتو مثلا عم أسأل كم قطعة أقطعه؟ كم قطعة ساوي؟ كم قطعة أعملها؟ كاتش برتشا يبيورم. كاتش برتشا يبيورم. أو مثلا كاتش تاني استيورسون. كاتش تاني استيورسون. كم واحدة تريد؟ كاتش تاني استيورسون. الجواب بقول الرقم اللي بدي إياه وبحط بآخره تانا. يتمش تانا. يتمش تانا 70 قطعة. أو مثلا بقول إكي تانا. إكي تانا قطعتين. أتش تانا 3 قطع. يتمش تانا. كاتش تانا استيورسون. يتمش تانا. قلنا بنسأل عن العدد بالأداة كاتش ونستخدم مفردات. تانا معناها واحدة. برتشا معناها قطعة. كاتش برتشا يبيورم. كم قطعة أعملها؟ كاتش تانا استيورسون. كم واحدة تريد؟ يتمش تانا 70 واحدة. القاعدة الخامسة هي الأرقام الترتيبية اللي هي الأول الثاني الثالث الرابع. كيف بحول العدد العادي لعدد ترتيبي؟ بضيف لاحقة إنجي. إنجي وبتختلف الحروف الصوتية حسب قاعدة الحروف الصوتية. وإذا كان الرقم عندي بينتهي بحرف صوتي فأنا بحذف الحرف الأول. يعني بدل ما أضيف 4 حروف بضيف 3 بس. رح نشوف كيف. مثلا بير 1 ضفنا له إنجي. برنجي. برنجي. إكي 2 بما إنه بتنتهي بحرف صوتي حذفت الحرف الصوتي تبع اللاحقة اللي بدي ضيفها لأنه ما بيصير حط حرفين صوتيين ورا بعض فبضل حرف صوتي واحد. إكنجي. برنجي. إكنجي. أتشنجو. دردنجو. بشنجي. برنجي. إكنجي. أتشنجو. دردنجو. بشنجي. الأول برنجي. الثاني إكنجي. الثالث أتشنجو. الرابع دردنجو. الخامس بشنجي.
altı 6 بتصير altıncı altıncı. 7 يدنجي يدنجي. حذفنا الحرف الصوتي من اللاحقة لأنه بنهاية اليد في حرف صوتي. يدنجي. 8 بتصير سكيزنجي سكي زنجي سكي زنجي. 9 دكو زنجو دكو زنجو دكو زنجو. 9 أوننجو أوننجو. 10 altıncı السادس. 7 السابع. 8 الثامن. 9 التاسع. 10 العاشر. 6 7 8 9 10. وهلأ خلينا نسمعها من الأتراك لحتى نقدر نتقن اللكنة بشكل صح. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. إذا كان في عنا رقم مؤلف من أكثر من مرتبة كيف بدي يساوي عدد ترتيبي؟ اللاحقة لمين بدي أضيفها؟ اللاحقة بضيفها للرقم الأخير. فمثلا إذا كان عندي 46 كرك ألت كرك ألت بدي أقولها السادس والأربعون فبضيف لاحقة الإنجة للرقم الأخير اللي هو ألت فبقول كرك ألتنج كرك altıncı السادس والأربعون. مثلا إذا عندي رقم 177 100 يوز 70 يتمش 7 يدي يوز يتمش يدي. بدي أسوي عدد ترتيبي بضيف الإنجة لآخر رقم اللي هو 7 يدنجة يوز يتمش يدنجة يوز يتمش يدنجة. السادس والأربعون كرك altıncı 177 يوز يتمش يدنجي. الرقم أي رقم شوف بعد منه نقطة معناتها هذا الرقم بدي أقراه رقم ترتيبي يعني بدي أحط له لاحقة الإنجي. فمثلا هون 11 بس شفت بعد منه نقطة معناتها بدي أقول 11 أون برنجي أون برنجي. 12 شفت بعد منه نقطة معناتها هو 12 فبقول on ikinci. يرمي 20 شفت بعد منه نقطة معناتها هو عدد ترتيبي فبقول يرمنجي يعني مرتبة 20. يوز بعد نقطة يوزنجو مرتبة 100. باش بعد منه نقطة بقراها بشنجي يعني الخامس. لما بيكون الرقم بعد منه نقطة غلط نقرأ رقم عادي لازم نقرأ رقم ترتيبي. باش بقراها بشنجي. خلينا نسمع لفظ الأتراك. 11. 12. 20. 100. 11. 12. 20. 100. قلنا إنه بنسأل عن العدد بالأداة كاتش. إذا بدي أسأل عن الأعداد الترتيبية بسأل بأداة كاتشنج. فمثلا بقول في أي صف يدرس عليه
أنا بهذا السؤال عم بسأل بدي الجواب يا أول تاني ثالث، فأنا بدي مرتبة، فبقول ألي kaçıncı ألي kaçıncı sınıfa gidiyor ألي kaçıncı sınıfa gidiyor إلى أي صف يذهب عليه إلى أي صف يذهب نفسه في أي صف يدرس، بس هن هيك بيسألوها، فبقول ألي kaçıncı sınıfa gidiyor ألي kaçıncı sınıfa gidiyor. الجواب بده يكون في لاحقة الإنجي، فبقول altıncı، ما بقول altı ستة، أنا بدي أقول السادس altıncı sınıfa الصف السادس. في أي طابق تعيش؟ كمان بدي أسأل عن المرتبة. Sen kaçıncı katta yaşıyorsun? Sen kaçıncı katta yaşıyorsun? كات طابق كتا في طابق في أي طابق kaçıncı katta في أي طابق. Sen kaçıncı katta yaşıyorsun? أنت في أي طابق تعيش؟ 19. katta 10 9 تاسع عشر 19 التاسع عشر كتا 19 كتا في الطابق التاسع عشر. أنا إذا فتت مثلا على مول أو على الجامعة أو على أي بناء وبدي أسأل عن مكان للصلاة اللي هو المسجد، أو بدي أسأل عن مكان للوضوء، كيف بسأل؟ مسجد kaçıncı katta مسجد kaçıncı katta المسجد في أي طابق؟ فمثلا بالطابق السادس altıncı katta. الوضوء معناه أبدست مكان الوضوء أبدستهانة kaçıncı katta kaçıncı katta مكان الوضوء في أي طابق. فمثلا بالطابق الأرضي لها معنيين، جريش اللي هي معناها المدخل أو الطابق الأرضي، جريش كتا في الطابق الأرضي، أو بقول زمين كتا، زمين كمان معناه الأرضي، زمين كتا بالطابق الأرضي. مسجد kaçıncı katta مسجد kaçıncı katta altıncı katta. Abdesthane kaçıncı katta abdesthane kaçıncı katta. giriş zemin katta أو زمين كتا. بالفيديو اللي حنشوفه هلأ رح يعرفونا على مناطق معينة بقلب البناء كيف بسأل عليها. فمثلا ريسبسيون اللي هي مكان الاستقبال، زمين كتا بالطابق الأرضي. أوفيس مكتب، أوفيسلار مكاتب، المكاتب بالطابق الأول. برنجي كتا. كتب هي الكتب، هانة مكان الكتب يعني المكتبة. كتب هانة كنجي كتا بالطابق الثاني. كافيتيريا اللي هي المقهى أو الكافتيريا، تشنجو كتا بالطابق الثالث. صنف الصف، صنفلار الصفوف بأي طابق؟ دردنجو كتا بالطابق الرابع. مطفق بأي طابق المطبخ؟ بالطابق الخامس اللي هو بشنجي كتا. تراس اللي هو التراس أو سطح البناء، تراس كتشنجي كتا altıncı كتا بالطابق السادس. هلأ خلينا نسمع لفظ الإتراك. Resepsiyon kaçıncı katta? Resepsiyon zemin katta. Ofisler kaçıncı katta? Ofisler birinci katta. Kütüphane kaçıncı katta? Kütüphane ikinci katta. Kafeterya kaçıncı katta? Kafeterya üçüncü katta. Sınıflar kaçıncı katta? Sınıflar dördüncü katta. Mutfak
kaçıncı katta? Mutfak 5. katta. Resepsiyon kaçıncı katta? Resepsiyon zemin katta. Ofisler kaçıncı katta? Ofisler 1. katta. Kütüphane kaçıncı katta? Kütüphane 2. katta. Kafeterya kaçıncı katta? Kafeterya 3. katta. Sınıflar kaçıncı katta? Sınıflar 4. katta. Mutfak kaçıncı katta? Mutfak 5. katta. وصلنا للفقرة الأخيرة بدرسنا لليوم واللي هي الأعداد المتعاقبة. شو يعني أعداد متعاقبة؟ يعني مثلا إذا بدي أقول 1 1 أو 3 3. إذا حدا حامل صندوق واحد بقول له احمل 3 3 سوا. ليش حامل 1 1؟ هدول الأرقام المتتالية كيف بدي أقولهم ورا بعض؟ رح ناخد القاعدة بآخر الرقم بنحط R أو R أو R. فمثلا إذا بير نهايتها R فبقول بيرير معناها 1 1 أو 1 تلو الآخر. اتش بنحط لها R فبتصير اتشير 3 3. أما إذا كان الرقم بينتهي بحرف صوتي مثل مثلا آلت بينتهي بحرف صوتي وما بيصير يجتمع حرفين صوتيين باللغة التركية، فبحط بيناتهم عازل اللي هو الشا، فبقول آلت ضيف شا بعدين الآر فبتصير آلت شار 6. إكي بتنتهي بحرف صوتي كمان بنحط عازل اللي هو الشا بعدين بنحط الآر فبتصير إكي شار 2. خلينا ناخد جمال. hurmaları ikişer yedim. أكلت التمر 2. يعني كل تمرتين سوا. hurmaları ikişer yedim. Öğrenciler dörder sınıftan çıktı. Öğrenciler dörder sınıftan çıktı. خرج الطلاب 4 من الصف. دردر 4. معناها الأرقام المتعاقبة بيرير 1 1 أو 1 تلو الآخر. إكيشير 2. اتشير 3. dörder 4. beşer 5. altışar 6. yedişer 7. sekizer 8. دكوزار 9. أونار 10. رح ناخد جمل عليهن. Elif kelimeleri ikişer okuyor. Elif kelimeleri ikişer okuyor. Elif تقرأ الكلمات 2. يعني كل كلمتين عم تقراهن سوا. إليف kelimeleri ikişer okuyor. هلا إذا ملاحظين نحن كررناها مرتين، هو ما في داعي لتكريرها مرتين. إذا قلناها مرة واحدة بتعطي نفس المعنى، بس الأتراك بشكل عام بكرروها مرتين، هذا المتعارف عليه. فبقول إليف kelimeleri ikişer okuyor. أليف تقرأ الكلمات 2. أتشر أدم أتم. أنا قطعت 3 خطوات، يعني كل 3 خطوات عم امشيهن سوا. أتشر أدم أتم. هلا أنا فيني أقول أتش أدم أتم، بس المعنى بيكون أقوى إذا قلت أتشر. أدم أتم، قطعت 3 خطوات.
الملار beşer beşer tabakta koydum. الملار beşer beşer tabakta koydum. يعني عم احمل كل 5 تفاحات سوا وحطهم بالصحن، كل 5 قطع سوا عم احملهم وحطهم بالصحن، فبقول الملار beşer beşer tabakta koydum. وضعت التفاح 5 5 في الصحن. اسكرلار يديشر يديشر geldiler. اسكرلار يديشر يديشر geldiler. اسكرلار الجنود geldiler جاء أو جاءوا. جاء الجنود 7 7 يديشر يديشر. اسكرلار يديشر يديشر geldiler. Elif kelimeleri ikişer ikişer okuyor. Ötşer adım attım. Elmeler beşer beşer tabakta koydum. Eskerler yedişer yedişer geldiler. هاد كان درسنا اليوم. بشوفكم بالحلقة الجاية بموضوع جديد، ولا تنسوا تحطوا لايك إذا عجبكم الفيديو وتشاركوا القناة على الفيس والتويتر مشان تساعدوا غيركم. وإذا هي أول مرة بتتابعوني بحب لكم منورين، اشتركوا كرمال نشوفكم بالحلقة الجاية إن شاء الله. وشكرا للمشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.